بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبنا ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله في احسن حال. النهارده معانا موتور غسالة اوتوماتيك، تمام، متوقف عن العمل. طبعا اول حاجة بنفحصها يا جماعة الشربون. فبنجيب الافو، تمام، نحطه على وضع البزر، تمام. وضع الصفارة، تمام كده. وبنجيب الطرف بتاع الشربون ده اللي من هنا، تمام كده. وبنجيب الطرف التاني بتاع الشربون اللي هو من هنا، تمام كده. المفروض يدينا بزر. طيب كده الشربون قاطع، فطلع العطل معانا اهو، الحمد لله. بسيط ان نغير الشربون، بس نتاكد برضو ان هو فاصل من هنا ولا من هنا. بس في كلا الحالتين هنغير الشربون، تمام. طبعا بنجيب الاول طرف هنا في الشربون، وبنلمس للموبينه كده، موجود اهو، تمام. يبقى الشربون من هنا ملمس. طيب بنجيب الطرف التاني ده وبنلمس من الموبينة من هنا، الطرف التاني ده اهو، ده كده قاطع. فكده كده هنغير الاتنين. هنفك الشربون، تمام، ونغيره. خليكم معانا. نجيب المفك الصليبة والمسمارين دول، تمام. نبتدي نفك كده. بكون حليت الكليبس ده، تمام، وبطلع الشربون بالشكل ده. طبعا زي ما حضراتكم شايفين كده الشربون متاكل لحد النحاس اهي، تمام. دي العلبة اللي بيبقى فيها الشربون، وهنحل الشربون قدامكم كده وهنغيروه واحدة واحدة مع بعض. نبتدي نحل الجزء التاني، برضو بنحل الكليبس، تمام. نحل المسمارين دول، نبتدي نطلع الجزء التاني ده، تمام. نبتدي بقى نركن الموتور كده على جنب شوية. نبتدي نفك العلبة بتاعت الشربون زي ما حضراتكم شايفينها اهي، تمام. دي ليها ايه، مشقبية من هنا، تفتحها من هنا كده اهي كده، تمام. بيطلع معاك الجزء ده. بعد كده بتزق الشربون من ورا خالص وبتزقه من هنا كده، تمام. يطلع معاك الايه، العلبة اللي فيها الشربون. طيب بتبتدي تحرر الشربون من ورا من هنا كده بالراحة في الجزء ده كده، وتطلع السوستة، تمام. يطلع معاك الشربون بالشكل ده. طيب نجيب بقى الجديد. ده الشربون الجديد زي ما حضراتكم شايفين كده، بيبقى جديد اهو، بيبقى حجمه كبير لسه، مش يتاكل، تمام. ببتدي ادخل الاتجاه ده اللي حضراتكم شايفينه ده، اللي هو مشطوف، اللي فيه زاوية حوالي 45، تمام، مع الاتجاه ده اللي بيركب فيه ايه، اللي قدامه كليبس الشربون. ببتدي ادخله بالمنظر ده كده، تمام. ولو طلع الشربون اللي انت جبته مثلا القطر بتاعه مثلا هنا حجمه يعني ازيد ملي او 2 ملي، يعني حاجات بسيطة، ممكن بقطعة صنفرة زي كده تبتدي تحطها كده، وبالجنب تصنفر الشربون لغاية اما تحس ان هو دخل هنا في المكان بتاعه مرتاح زي كده اهو كده، يبقى تمام، دخل معاك مرتاح. تبتدي تدخله زي ما حضراتكم شايفين كده، زي ما قلت، الجزء اللي هو مشطوف مع الجزء الاعلى اللي من فوق، تمام. وابتدي ادخل السوسته واحده واحده، تمام. ببتدي بقى الجزء ده كده اللي فيه نهايه السوسته ابيته بالراحه كده، وابيته من هنا، تمام، بس واطلعه كده. طيب الشربون هنا طلع بزياده من هنا، ايه اللي هيحصل؟ لا يحصل ان انا ادخله بالراحه جدا هنا في الجزء ده، وابتدي ابيته هنا، تمام،
الوضع ده كده. كده ادخل الحديدة دي سنة صغيرة والشربون بالوضع ده، وابتدي اخد الخط الاخير. تمام، بس ابيت دي كويس كده. تمام، زي ما حضراتكم شايفين. طيب الشربون كده طالع بزياده، ايه اللي هيحصل؟ اول ما انا هبيته في المشقبيه دي هنا وهيبات في المسمارين دول، هو هيبات في وش الموبينه هنا على طول. زي ما حضراتكم شايفين، اتك على الشربون كده برفق يعني. تمام، وابتدي امسك الموتور واحده واحده في مكانه. طيب احنا شايفين اهو الشطله دي اهي. تمام، تركب من الجزء ده وفي مكانه القديم اهو متعلم. تمام كده بهدوء جدا. انزل ابيته كده، بات قصاد الفتحة، قصاد الموبينة بالظبط. لو نطر مني ابتدي اجيبه بالراحة كده برضو تاني برفق. بالمنظر ده زي ما حضراتكم شايفين. ابتدي بقى اجيب مسمارين المسمار التاني. دلوقتي يا جماعة احنا ربطنا المسمارين اهو. تمام، نبتدي بقى نحط الكليبس ده كده. تمام، ونجرب برضو بالافو اهو، ده البزر. تمام، نبتدي بقى ايه نحط في الموبينة كده جزء اهو، نلمسه في الموبينة اهو، الموبينة اهي. تمام، والجزء التاني على الشربون اهو كده اشتغل. طيب نبتدي بقى نقفل الجزء التاني بتاع الشربون بنفس الطريقة برضو. نخلع القديم الطريقة ديت، نشد الكليبس ده كده برضو مكان الشربون، يطلع كده بالراحة. حرر السوستة برضه اهو يا جماعة. الشربون اهو متاكل. تمام، حجمه بقى صغير جدا. طبعا الجديد بيجي بالمنظر دوت ونفس الحجم. تمام، ببتدي برضو الشطلة ديت. تمام، الزاوية دي مع الاتجاه اللي قدام ده. تمام، اللي هو قدام الكليبس. ابتدي ابيت السوستة بالراحة، برضو انزل في الجزئية دي. تمام، بعد ما ركبت اهي يا جماعة. تمام، ابتدي بقى ادخلها كده في المشابية بتاعتها برضو برفقة كده. ابتدي ابيت الشربون جوه السوستة تاني. اهو زي ما حضراتكم شايفين كده. ابتدي بقى ايه احط الكليبس الاخير. الصراعي طبعا الشربون جديد فبينطر معايا. تمام، بمسكه بايدي كده بالراحة وابتدي اثبته في الجزئية ديت. تمام، زي ما حضراتكم شايفين. دلوقتي يا جماعة اهو احنا ركبنا الاتنين. تمام، ببتدي بقى ايه اقيس اخر حاجة كده الاتنين مع بعض بالافو برضو اشوفهم الاتنين موصلين. ابتدي اجيب الطرف ده، الطرف الاخير بتاع الشربون اهو زي ما حضراتكم كده شايفين كده. ان شاء الله الشربون وصل.
يبقى كده الموتور هيشتغل بإذن الله. طبعا بيتجرب، هو له طريقتين بيتجرب. هنا في الفيشة تعرف الملفين بتوع الشربون، وبعد كده في هنا الطرفين دول اللي هم الأحمر دول بتوع التاكو ما بتجربش بيهم، وفي طرف سرعة وطرف سرعة تانية اللي هو مش سرعتين، يعني باتجاه واتجاه التاني. دلوقتي يا جماعة بتجربوا الطريقة طبعا الأفضل إن أنت بتجربه بالفيشة بتاعته اللي في الغسالة، بتقفله بالمسمارين دول، تمام، في مسمارين هنا كده بيركبوا، تمام، وبتثبته، وبعد كده بتحط الفيشة ليها مشقبية من هنا، وبتسمي الله وتجرب، وإن شاء الله هيشتغل معاك. ولو الفكرة عجبتك متنساش تدعمنا بلايك، ولو لسه ما اشتركتش في القناة اشترك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.